اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى la vidéo ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وانتم تتشوفوني. انا بديت لكم الفيديو ديال اليوم من الصباح. ان شاء الله اليوم غادي نوريكم شي لبيسات عندي، او لا لا، ما نوريكمش اليوم اللبيسات حتى الفيديو ديال غدا ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم التويبات. جيت في الصباح، راه جيت بكري، قضيت الخدمة اللي عندي، قضيت كلشي خدمتي، فصلت، قديت الخدمة اللي غادي يخدموا الدراري اللي معايا. مهم وجدتها وانا دابا غادي نمشي لسوق الثوب. بغيت واخا هذا البرد هذا ما تقديتش انا الثوب ديال البيع بحكم الخدمة اللي عندنا، يعني يلاه تنحيدوا الخدمة اللي عندنا، الناس تيجيبوا التويبات ديالهم. انا تنجيب الثوب ملي تتكون بحال تقولي الناس تيجيو تياخذوا الثوب من عندي، تكون الخدمة باش انهم يجيبوا ثوبهم. كيفاش غادي نقولها؟ فاش تكون الشتا تبارك الله ما شاء الله مجهده، الناس ما تيقدروش انهم يخرجوا يديبلاصاو حتى لسلا او يهبطوا المدينة باش ياخذوا الثوب، اولا تنمشي تنتقدى انا الثوب، تنجيبو، تيكون عندي، تيجيو تيلقاو الثوب كاين صافي، تيخيطوا الخياطة اللي بغاو. بحكم ان هذا العام هذا البرد ما كاينش بزاف، الشتا ما صباتش، يعني الناس هكا. بحال اليوم انا غادي لسوق الثوب، هادي راه الشمس، واخا لبست هذا التريكو سخون ولكن راه الشمس، يعني حتى في الطريق غادي يجيني بحال ثقيل وسخون. داكشي علاش الناس بزاف تيمشيو تيجيبوا الثوب ديالهم. هذا انا ما تقديتش الثوب، لقيت انه الثوب تيدخل لينا بزاف، تيدخل بزاف، الناس تيجيبوا تويبات. انا غنشارك معكم التويبات اللي جابوا والثوب اللي تيدخل بزاف، باش اللي بغى يمشي ياخذ الثوب يعرف الثوب اللي تياخذوا الناس بزاف ومجرب، يعني مجربينه انه ما تيخسرش. المهم هذا ما كان، غادي نخليكم معايا ان شاء الله في سوق الثوب تشوفوه. نتمنى نلقاو تويبات زوينين نشاركهم معكم اللي بغى يمشي لتما. المهم هذا حنايا نتوما معايا، انا ندور الكاميرا ونوريكم التويبات اللي قلت لكم زوينين. بالنسبة لهاد التويبات هادو انا غادي نخدمهم راندا. هذا ان شاء الله ملي غادي تكمل الراندا في هذا القفطان هذا، شي حاجة زوينة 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 بزاف، تتحمق. ملي تكمل ان شاء الله ضروري ما نشاركو معاكم. هذا حتى هو غادي نخدمو راندا. المهم بالنسبة للثوب كاين هاد الثوب هذا، هانتوما تنقرب الكاميرا باش تبان لكم الحبة ديالو. هذا اللي فيه راه ماشي خمله، هذا راه الشعير اللي خارج منه هكاك ضارب بال gris. كاين هاد الثوب هذا ما تيخسرش، شي حاجة زوينة فن. هانتوما كيف تتشوفوا الوجه ديالو. كاين هاد التويب هذا وكاين هذا خلاص راه نتوما عارفين، وهذا تيدخل لينا بزاف، تيجيبوه الناس بزاف بزاف. وكاينه المليفه كاشمير اللي رقيقه بحال هكا، هذه حتى هي تيجيبوها بزاف. وكاينه هاد المليفه كاشمير هذه باقا ما فصلتهاش، هي غتبان لكم l'étiquette ديالها. المهم هذه تيجيبوها راها ما تتخسرش، شي حاجة زوينة، وفي الملمس ديالها رطيطبه هكا، رطيطبه زوينة. كاينه هاد المليفه كاشمير هذه، هي هذه واقفة. هذه بالنسبة للجليلبات، شتي الظهير ديالها كيفاش داير بهذه الظهير ديالها تقريبا بحال الظهر بحال الوجه، خاص تبقاي تحققي باش تعرفي الوجه من الظهر، يعني خص واحد ديري واحد المجهود بعينيك باش تعرفي. خلاص هذه اللي تتكون واقفة راه باين الظهر ديالها، هذه شوية قاصحة في الملمس ديالها. بالنسبة للتويبات انا ما غادي نمشي حتى غادي نكون قاديت كل حاجة مع الحرير ديالها. هاد ال gris هذا غيتخدم بال gris باللون ديالو، وهذا الموف هذا غيتخدم بال gris حيت راه داخل فيه واحد ال gris هنايا في الشعيرات ديالو، غيتخدم بال gris. هذا غادي يتخدم بلونو، هاد التويب هذا يتخدم بلونو كيف تتشوفوا حطيتو ليه. هاد ال bleu nuit غيتخدم بهذا ال bleu ciel، جا هذا bleu jean، هذا bleu nuit غيتخدم بهذا ال bleu jean. في التليفون عندي ما عطاش اللون مزيان. هادي درت معاها الحرير ديالها وهادي درت معاها الحرير ديالها. كاينين شي تويبات، كاينين واحد الفئة من الناس ما تيلبسوش على الثوب على حساب la mode، شنو خارج في المجلات، شنو خارج، تيبغيو التويب ديالهم. هاد التويب هذا ان شاء الله الجلبه ملي غادي تكمل غادي نشاركها معكم وغادي تشوفوها كيفاش جات بالخدمة بالرقيق بالعقيدات صغيورين ديال الناموسه. مهم انا قاديت الخدمة كاملة اللي غادي يخدموا الدراري اللي معايا، الخدمة اللي غيديو لينا الراندا. مهم وجدت كلشي. بقيت تنتسنى الصديقة ديالي، ها هي وصلات. صافي حنا غاديين. اليوم راه هاد الصباح هذا اكرام غادي تقابل لي ال client، غتقابل لي ال client بين ما انا غادي نرجع. يلاه انتم معانا. بسم الله على بركة الله. وصلت لبلاصة الثوب. مهم انا دابا غادي نشارك معكم التويبات كاملين اللي غادي نلقى في السوق. اغلبية اللي غادي يعجبني ان شاء الله غادي نشاركو معكم. كيف تتشوفوا في la vidéo قدامكم، هاد التويب هذا غزال فن، هو تيتيرا واحد شي شويه ولكن هو سخيخن وشي حاجة زوينه. المهم انا بغيت نشارك معكم التويبات، واخا انا ما تقديتش منهم، خديتي la commande اللي موصيني عليها الناس. شوفوا هاد l'orange هذا تيحمق، غزال غزال غزال، شي حاجة زوينة هاد التويب هذا. المهم بالنسبة اللي بغى يمشي ويتقدى التويب ديالو، هاد البلاصة راه جات في فسله بالضبط في السوبير. الناس اللي في التقدم راه تيركبوا من ال château، تيمشي الطاكسي direct لل super تما وخلاص. الناس اللي في المدينة راه تيركبوا من حدا التخفيض رضا. الناس ما كاين الناس بزاف ديال البلايص، الناس اللي في تماره، كل واحد منين غادي يركب باش غادي يوصل للسوبر. كيف تشوفوا في la vidéo، التويبات ما شاء الله ما شاء الله، شي حاجة زوينه. اما ال fourrure نقولش لكم، عرفتي ال fourrure تيحمق. هذا خديت من فيه واحد la commande، راه جبت منه. الا كتب الله في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الثوب وشنو غنخدم به. كاين في الالوان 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 والاشكال، فيه زوين هاد ال fourrure، اللي بغى يديرو gilet، اللي بغى يديرو المهم كل هكا les capes، اللي بغى يديرو بحال ال cape هكا اللي غيديرو فوق التكاشط في العراس، غزال ما شاء الله وتيجي زوين في اللبسه. وكيف تتشوفوا كاين فيه le choix باش تختاروا، فيه جميع الالوان، كاينين فيه لوينات بزاف. اما الكحل ديالو تيحمق وتيسطي غزال. وكاين عاود الثوب هكا. المهم ما نحتاجش نشرح لكم الاشكال ديال الثوب والالوان، راكم تتشوفوا في la vidéo هكا بعينيكم، تتشوفوا كيفاش داير. لا من الثوب ديال المليفه، الكاشمير، الثوب ديال الحبه. بحال دابا الثوب ديال الحبة انا العام اللي فات كنت خدمت فيه بزاف وتبارك الله ما شاء الله، كنا صيفطنا للناس بزاف خارج المغرب، في الدول اللي تيكون فيهم البرد، كانوا طلبوه ليا بزاف وصيفطناه. ايوا هكا كيف تتشوفوا معايا، حاولت نشارك معكم البليصه ديال الثوب شنو كاين فيها. بزاف ال clients يقولوا لي: كوثر، هاد العام ما تقديتيش لينا الثوب، علاش ما جبتيش؟ مولفه ديما تجيبي الثوب تنلقاوه عندك، هاد العام ما جبتيهش. هاد العام ما جبناش بحكم انه الشتا ما كايناش وتا البرد ما كاينش. يعني كيف تتشوفوا، مولفه انا ملي تنكون تنصور، سبحان الله العظيم، تيكون المحل عند هاد السيد هذا تيكون عامر. ملي مشينا لقينا الدنيا خاوية، ما كاينينش الناس. يعني حتى داك الاقبال اللي تيكون بزاف على الثوب هكا السخون ما كاينش. الناس بزاف تيلبسوا الكريب، تيلبسوا مليفه رقيقه. كيف قلت لكم، داك الاقبال الكثير على الثوب السخون ما كاينش هاد العام بحكم انه ما كاينش البرد. مولف تيكون البرد البرد، كلشي تيقول لك بغينا كوثر جليبات سخيخنين، بغينا شي حاجة فاش نسخنوا. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله، كل عام وكيفاش داير، سبحان الله العظيم. هانتوما كيف تشوفوا stock ديال الثوب د البرد، stock ما شاء الله ما شاء الله على هاد stock. الله يجعل ربي يسر ليهم ويحيدوه. كاين الثوب اشكال وانواع كيف تنصور لكم وتتشوفوا. مشيت لواحد المحل اخر لقيت عنده تويبات تا هو زوينين فنين. هاد التويبات هادو شي شوية تيتجبد الثوب ديالهم، مهم شي شوية ماشي بزاف، ولكن تيكونوا مريحين في اللبسه، تيجيو زويونين في اللبسه، تيجيو زوينين. تيجيو les manteaux، كاين اللي تيديروهم جليبات قصيصرين برشمان، كاين اللي تيديروهم هكا بالخدمة ديال المعلم. وكاين هاد التويب هذا، كيف تتشوفوه، هذا ال caniche ومطرز فيه هذوك الطريزات بالوريدات. هذا حتى هو خديت منه، حتى ان شاء الله نشاركو معكم، الله يجيب الصحة والسلامة وتشوفوه معايا. وخديت من هاد التويب هذا، هذا طلباتو واحد الحاجه، بغاتو بيجاما، ان شاء الله غادي نصايبها ليها حتى هي ونشاركها معكم. وكاين خلاص les carreaux بزاف، اشكال وانواع في les carreaux. هادو اللي تيجيو قويمجات هكا بصديفات وجويبات في الصدر، جويبات في. في الجنيبات، تيجيو مهم بزاف. ارا ما تختاروا كيف قلت لكم، خاصي البرد والشتا، هادشي اللي خاص. الثوب موجود، كاين skaï في الكحل، في ال marron. مهم انا كيف قلت لكم تندور بلاصة الثوب وتنصور لكم. دخلت لهذا المحل وانا نلقى فيه واحد التويبات. هادو كاين اللي تيديرهم كويشات، كاين اللي تيديرهم peignoirات، كاين اللي تيديرهم هكا جليلبات بالسنيسله. بالنسبة للصباح اللي تيكون بغى يخرج في الصباح بكري ولا كيخرج الوليدات، راه الصباح سبحان الله العظيم تيخرجوا وليداتنا وباقي الظلام. هذا المحل هذا بحال تقولوا محل خاص بالثوب ديال البيجامات، وتيكون عنده حتى الثوب ديال الكيلو. ها هو كيف تتشوفوا راه محطوط عنده تما بالثوب الكيلو. وبالنسبة للثوب ديال الكيلو تتهزي الطرف اللي بغيتي، تتشوفيه واش يدير لك بيجامه علاش القياس اللي انت غيقدك، وتتديه ليه تيعبروا بالكيلو. كيف شفتوا راه صورت لكم اللوينات كاملين ديال التويبات، الشكال، fourrure. المهم صورت لكم كلشي، تقديت انا داكشي اللي خاصني كامل انا والصديقه ديالي. ايوا ملي نوصل ان شاء الله للمحل غادي نحط هذاك. المهم غادي نكمل انا الفيديو هنايا، تنعاود نصور لكم التويبات اللي تقديت وشنو غادي ندير بهم. هذا ما كان بالنسبة للفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون الاعجاب ديالكم. شكرا لكم كاملين على المشاهدة ديالكم، دمتم في رعاية الله.